السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اهلا. ça va؟ لاباس؟ لاباس والله. لاباس والله. ياك ماما؟ الحمد لله بخير. كاش portable؟ portable كاين. machine تخدم ولا تخدموش؟ machine شوية ساعات كنا كاين سلعتي وكاين d'origine تقريبا اللي عندي. ما عندي حبة عشية نجيبهم. جيب، ما كان حتى مشكل. تخدم على روحك. ان شاء الله. وقتها تجيبهم؟ بعد العشاء. بعد العشوة. يا خويا شوف، سامحني، شوف العشوة نكون مسكر، تجيبهم لي غدوة الصباح. معليش. هكا نتكل عليك. على ربي ان شاء الله. ان شاء الله نتكل عليك وعلى ربي ان شاء الله. السلام عليكم. سلام سلام. كاين flexi؟ كاين. جيزي. flexi لي ديمي ايش؟ 0 07 91 00 30 40 ديمي لا. هاي فاتس. يعطيك الصحة. هاك الصوت تاعك. طبعا. بينما يعطيك الصحة. صح. كيف قلت لي؟ يا خويا انا نروح، اسمح لي ما عندي شغل. صح. ايه. المهم ما تنسانيش. خلاص هو نجيبهم لك. ما تنسانيش. هي صح. في الامان. صح. ولا؟ إيه كاش واحد اخرى ما عندوش les unités ولا؟ هذا واحدة من الصباح نعيط لها ما حبش تهز عليا. واحدة؟ ايه. يا خويا والله ما كلا حقتها طول. يا الواحدة. واحدة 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 واحدة. أنا ما تزوجش، هني روحك أنت. شحال numéro؟ 07 07 91 91 00 00 30. شحال؟ 30 40. 30. 30 40. شحال الآخر؟ 40. حبيت تهز عليا. 40. من جاك ال numéro هذا انت؟ وين انا؟ هذا numéro اختي، هذا فاطمة. انت من جاك ال numéro هذا؟ وين على بالي انا اختك انا؟ نوض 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 شوف، نوض نوض من جاك ال numéro، نوض من جاك ال numéro، نهضر معاك، نوض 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 من اختك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله. لاباس والله. خير. لاباس. الصحة. لاباس. حالك ماما؟ لاباس الحمد لله. واش راك يا راك شوف. قول. أنا. انصحني يا صاحبي. تليفونات machine مليح ولا؟ واش مليح؟ زعما شري واحد double puce. Double puce؟ لا انت سيدي زيد شوية وشري واحد d'origine. ايه قلت هكذا وقيلا. ايه واحد d'origine مليح. انت تشري تاع la Chine ما ننصحكش به. انت يا وعليكم السلام ورحمة الله. فهمتني ولا؟ كاين flexi؟ Oui كاين. جيزي. جيزي. 0 0 0. هات هو التليفون. معليش عاود دير ال numéro تاعك. فهمتني ولا؟ ايه. La Chine ما ننصحكش بهم. انا قلت لك زيد شوية. خلاص هذيك. وشري واحد d'origine ودبر راسك انت، انايا ما نحكمش عليك ولا حاجة هكا. 2000 تعيش. 2000 oui. هاي فات. صح merci beaucoup. صح. هكذا درت 1100. ها ال prix تما. نعطيك نصيحة بن عمي. كي تجي طفله خاطر تفليكسي قلت سي تعطي لها التليفون هي دير ال numéro روحها. علاه؟ لخاطر على بالك تملي هي ال numéro نتاعها، on sait jamais يكونوا ناس هنا واقفين ولا كذا يهزوا ال numéro راك تعرف شكون يكون. اي كاينه، بصح انايا مع الغاشي ومع ذيك ما نفيقش، نولي rapide هكذا تملي عني ونفيكسي. normal ولا بالغاشي ولا تحوس الغاشي، قال هاي دير ال numéro ليه ليه الاخرى تسنى عادي ماشي مشكل. معليش اخويا نروح وغدوه ان شاء الله راني نجي نشري تليفون d'origine، نحب دراهم ندي d'origine خير. معليش ما كان حتى مشكل، ارواح ونساعدوك فيه ان شاء الله. ربي يحفظك بنعمتي. هاي تروح. هاي روح. المهم نروح غدوه ان شاء الله. السلام عليكم، ربي يعاونك. السلام، ربي يحفظك خويا. الى ما صح. ça va يمانا؟ والله بالبيع. واش ماكش تعيط للعجوز؟ ما تفكرتها في العيد هذا؟ ما سقسيت عليها؟ عيط لها قبيلة. يا لازم والله التليفون هذا غير هايل، surtout الواحد كيعود بعيد هكذا والله ويتوحش الدار la famille يعيط لهم. يا خويا انا والله غير اكتيفيت 5000 50 دقيقة هذيك تاع Mobilis، والله غير هدرت خير ربي، هدرت مع دارنا، سقسيت على امورهم، عيدوا لاباس، عقبوا العيد رحمة ربي. والله التليفون اخويا غير نعمة. مليح ولا غير؟ والله غير مليح يا خويا، والله غير تبارك الله. الواحد يعيط للناس يستقبل العيد كذا هذا مكان. والتليفون هذا الناس راه يديروه الحوايج، قال باللي وراه تاع واجب وكذا. تعرض واحد مثلا تعيط له تسقسي واحد، تعيط له تسقسي عليه. واحد كان معك في العسكر اهلا فلان واش راك؟ صح، ميت ولا حي. صاحبك بعيد كما قلتها عسكري والله.